غربة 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 الشام غربة. شنو عمي، عندك اسعاف؟ انت عندك مرة تريد تجيب وميت لك واحد. عمي ترى ماكو هيك كارثة، الكوارث هاي يوميا مطلعين ردة والشباب تردح ردح بين الحرمين. عمي الحسين ما يريد هاي القضية. زين، هذه هسه انت واوا واوا، شنو الواوا واوا؟ ما جاي اعرفها. واوي مثلا ما اعرف، يقول بابا ما نعرف. وهذا هسه انت اللي وراه، هسه بالله انت افتهمنا واوا واوا، هذا اللي وراك عايش اللحظه شبيه؟ بس حاط التليفون وعايش اللحظه، ما تعرف يفر راسه هالشكل وهالشكل، والنوب بعدين اربع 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 اربع، يا شنو؟ بير بير يوسف، اربع اربع، ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. حقيقة هذه القصيدة والردة والردحة ما خلق مثلها في البلاد ولم يوصى هالشكل، ما أنزل الله بها من سلطان. عمي هسه خل تنتهي، ينتهي بعد 10 أيام 10 محرم تجي، ايش نفتهم من الحسين؟ ايش نفتهم من المجالس؟ ايش نفتهم من الردات؟ نسوق الحسين للعالم. ارى ارى ارى، واوا واوا واوا، عاوزك بس تسوي واوا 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 واوا. عمي ترى والله عيب عمي، والله تخرقت القضية. شنو واوا واوا واوا؟ راح الشاب يطلع بعد 10 ايام، ما عارف لا من اخلاق الحسين شيء، ولا من مبادئ الحسين شيء، ولا من تعليمات الحسين شيء، وعليه من طلع الحسين وما يعرف كل شيء وما يقدر يسوق اي شيء للعالم سوى وا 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 اربع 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 اربع. عمي ترى والله ما يصير هالشكل عمي. هسه هاي وحده، هسه علي بن ابي طالب كرار او علي الكرار، انت شلون جاي يسوي عر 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 عر، اهي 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 اهي، زيد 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 زيد، شنو هي؟ عر عر، زيد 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 زيد، ايش نفتهم؟ دزي دزي، وين دزي؟ يروح يجيب حليب، يدير يجيب شاي، دزي دزي. ترى والله عيب يا اعزائي، ما يصير هالشكل عمي. عمي احنا هسه ذولا من ايران يقولون دز، بدال ما يقولون حسين يقولون سين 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 سين، ما يقدرون يلفظون او حسين حسين حسين. انت شبيك تلوي بلسانك؟ تلوي لسانك على اليمن، وهاي الموسيقى والاورج هذا العالي مال ردح بين الحرمين. عمي ما يريد هالحسين هالشكل. هذول اللي يردحون واللي جاي يحجون واللي جاي كذا واللي واقفين، اكثرهم جاي يعني تعجبهم هيك ردحه، تعجبهم هيك طريقه، واوا واوا واوا، وميت لك واحد. يا عمي والله ما ادري، عندك مرة تريد تجيب، صايرة طرقاعه، واوا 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 واوا. عمي ما اقدر احكي اكثر من هذا، والله ما اقدر احكي لانه عيب علي. هسه اقول لك تتدخل؟ نعم نتدخل بكل شيء. ليش؟ لانه هذه مو صحيحه، ما تلوق مقام الحسين. يلوق مقام الحسين عليه السلام القصيدة باللغة العربيه، يلوق بالحسين عليه السلام الرثاء الذي ينزل الدمعة. نعم، هذا مستوى الحسين. باكر عقبه تجيني تطبر، وهذا هو، انتهى الموضوع. وا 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 وا، طبر، وا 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 وا، وانطلع عنده اربع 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 اربع، وهي هاي اللي نحصلها، كل شيء ما نحصلها بعدين. تصدقون هسه يقولون لهم يابا ايش حكوا الشيوخ السادة خلال 10 محرم الاولى؟ ما يدرون. شكرا لكم والسلام عليكم.